Okay، السلام عليكم يا شباب، في حلقة جديدة من okay شباب، راح تكون عبارة عن دعس جيمين. كل game كانت، اول game كانت ب 22، وال game الثاني كانت ب 23، فمجموع صار 45 kill. يا شباب، تقدروا لا تقصقص، حاولت ما اقصقص، خلت ال game كامل تقريبا، بس ما لو تقصقصني ما تحتاج. وبس، مشاهده ممتعه، peace out. تنسون ال like والاشتراك، لان لايكات كرش طعمها قريب القناة. وبس. طلق شيله. والله صوت واحد هنا. ايه لا، ده كان هو من حلو. 3 kill. يلا يلا، سلك سلك يا ابوي. صاحبنا المطي خرعني. لا، صوت واحد يمشي. هذا واحد هو قران ابري صاحبنا. جارد. شفت واحد هناك خاتل. على 120. جيد، رقم 4 جيد. عالجب عالجب كبر. داخل الأومد، خليلي خليلي رقم 4. اليوم اخذها لو ما اخذها. ثبتها. البوكة. رقم 4 تعال يا معود. يلا راح اخذه، بس ما والله ما احبه يا عيال. وما scope 8 ما اخذه. 4 جاي تسمعنا، هذا مو سيارة عفنا وراها، خلينا نرجع عليه. مركزوا علينا. هي بداية. قعد. شكرا على ال loot اللي جبته. بس ما خليت ناخذ الاول وما اعطيتنا اعداد. M24 وكاري ذات ابوه يمي، اثنين M24 مو واحد. ويا رقم 4 اخذ زي الحاج يمشي واخذ اوم اثنيناتهم. اخذ العتال ما خلانا لا طاني نص ولا خلانا. هنا M24 اذا تبوه يا عيال. يلا. هو يضرب قبانا، تعال اسعى اسعى، روح له قرب، تجي له تنسحب، راح له يضرب. لا سوى تعال سوى. لا fire gun يعني اقصد ضربيه عالم، هذاك هم فوق الجبل. ما عندنا cover، بس خل اخذ هذا ال cover. في سيارة ورا. عارف في عالم في عالم في عالم. هات بوش دير بالك، ترى في عالم من كل الجهات. والله في كل الجهات مزبوط. هذاك drop ورانا، 4 drop ورانا. على 10 على 10 على 10. 3 خلصت بنزين ما راح توصلنا. رقم 3 دير بالك، ترى مبطحين لي فوق، فدير بالك. ها؟ بعرف انا عم بمشي شوي شوي. في هون سلاح اذا بدك رقم 2. سلاح ايش؟ لا سلاح فاشل، سلاح جديد هذا ما احبه. هي عندي scope 8. لا لعبة وقفت. هنا. ممتاز. دير بالك، اتوقع هي مصلحة. اي قلت لك في عالم. مشكلة التليفون شكل علق يا اخي، دائما يعلق. ما تاكلهم. يلا اضرب ورانا، اثنين يضرب مو واحد. وات والله. هالثاني هسه نزل. غريبة. drop جديد. لا ضاربين اثنين fire gun مو واحد ضاربين. ولد. أيوة. nice. تعال في اوم، تعال خذ الاوم، تعال. نلحق في وقت. بس اتوقع اكو فخ بالجسر، اذا اكو فخ مزعجة السالفة. والله ما يكون في فخ. نجيكم على الجسر، نجيكم. هسه احنا وصلنا يم الجسر بعد ما ادري. بس خلينا ندري هالسيارة انت الباقي قبل تنزل بدلها، لانه انت غصب تموت. اركب هالسيارة تعال. نزل نشوف اذا اكو نجي من ورا اذا اكو نزل قبل لا تنزل. ما اكو سيارة نص الجسر مو قلت لك واقفة. ذاك معالم. اها. ذاك واحد يركض. يلا رقم 4 رقم 4. رقم 4 تعال. رقم 4 عنده اوم، عنده 40 طلقة. عليه من خايف ما ادري. شوف انا راح اطلع قبلك. okay. السيارة ما بيها بنزين، لا يا شيخ. fuck رجع سيارتنا. انا اقول ليش رجع يمشي، دقها يمشي طلع ما فيها بنزين. مسكين. ما فيها بنزين. المطار. هاي السيارة طابقة هنا. إذا تمشي على السيارة بصفنا. سيارة. مات والله انتهى. حلو حلو. اكو جماعة بالمطار، شفتهم هسه. يلا روح. وينهم يا بالمطار خاتلين؟ اي شفتهم هسه. okay. بالبنايات تقصد لا شنو؟ في واحد انبطح فوق، دير بالك. اكسمير. جوعان. شفت بس متاخر. فنشك قبل يضرب نفسه راح يموت ففنش منوب. هذيك مستشفى. في سيارة في سيارة في سيارة في سيارة، هاي السيارة جاية. نزلت واحد. لا ما جت بيه والله. الله ابشرهم. شو تخليكم انا ابشرهم واجي. ما اتحمل اعوفهم. قاعد تنابق. ولد أم ثاني. في عالم؟ لا. رقم 3 انت مسلسل هذا ما ضرب رقم 3. مسوي تحدي، اضربه على اخر واحد اضربه عليه. نشره على اليوتيوب، كله يوتيوب. ها؟ اخذت بس انتهيت الصندوق مالتك، انتهيته، ما اخذت الطاقة مالتك، رميتها سلميتها. رقم 3 ما ميت، رقم 2 مات. بعدني عايش. رقم 3 ميت. رقم 3 عنده fire gun؟ ها صندوق مالته. ما عنده. ما عنده. وين الصندوق؟ لا طلقه بيها طلقه بصندوق مالته والله ما ادري. لا موجود، شفت انسان. رمي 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 رمي، اخ كاتم، وين هذا بالكاتم؟ اوف والله جامني بس وين ما ادري. نزلته. لا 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 ما يريد اموت. لا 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 حرام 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 شباب شباب. خرب انه كاتل 18 واحد. رقم 1 تقدر تجيني زحف؟ عندي كفر التلة. حرام مش عاوز اموت. كفو كفو. هسه اشقه شق. رقم 4 اجيك عم اجيك اللي ما خليت لي كل شيء. افترت ها. والله احكيها قدامه او ما خلالي بالنص، ما قسم لي بالنص 40 طلقه اخذهم. وظلت متابعه بالسيارة. اقعد. قتلته. easy دير بالكم. والله في يوم تريد هناك، في يوم بس راح كان اعطيت اياك. في يوم scope 8. بدايته حلوة اليوم. اي صحيح. بس حتى ال scope 8 بعد ما نحتاجه، كلهم قريبين. بالضبط. اي اي وينه؟ اي اقعد. والله بطل. 21 kill. ما تعرفني، ما تعرفني، مو اكيد بعدك ما تعرفني، بس يعني الغدرة غير، الغدرة مزعجة. أو بس اثنين. بقى بس اثنين، GG. لا بقى بس واحد، لا اثنين. اي بس واحد، احنا ثلاثة. بس واحد وندل مكانه. تعالوا، هو هناك كان، والله كان هناك شفته بالبنايات خاطر. خلي يعني واحد. يلا عادي، هو با شفته اني اعتبره مات، بس اذا ما شفته خلاص شفته. GG GG. منبطح سحلية، قلت لك خلص ال game وما انبطح اني. شو سلاح الزربة؟ قصف هذا من جنب منطقة نار بها. لا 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 لا. وينه وين؟ بس اريد اشوفه وين. خرب دينه. حتى ما شفته وين. لقاه شلون شافه؟ زين وين انتقلت وقصف الحقني يا رب. انا اقول يلحق عالم ميزاني يركز عليها. ترى لوب ما يعرف صدق. يلا تابع، خلينا نتابع وين وصل. ما اعرف، ما عندي scope. ما عليك ما عليك، اخذ ال game ولا يهمك. يلا حبيبي. مين يا اجل عندهم شو اسمه؟ لا تعال squad كامل، نزلت اثنين، نزلني. كبسوا علي بالسيارة، بدك تضرب يا معلم حام حين. اطلع يا اطلع اطلع. طيب بي knock، بي knock منهم اثنين knock السريع. صعد. قاعد يعالجون ببعض. شنو هذا ضرب؟ الشباب راح اموت. ايش فيك ما ضربهم؟ ليش سويت لهم موت؟ بس لا مو شنو؟ دقايق. ما اعرف. ابتعد عن السيارة شوية، ابتعد عن السيارة شوية. انت قاعد تضرب؟ الو. صوت طرق ما يطلع. لا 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 لا. جيد. ها؟ وسلاحك ما ينقص الطلق منه، شنو السالفة؟ glitch عندي يعني ولا هاي؟ نزلت squad بويه. عاشت ايدك عاشت ايدك. اشوف سلاحك ما ينقص منه الطلق وما بي صوت. اكو سيارة قبالي. هاي خلينا نشوفهم نطقطقهم. هلا ياتم. ليش واقفين؟ واحد بس واحد. كمل كمل. لكم واقفوا لي. نزلت واحد. وقع واحد هسه ما وقفوا. فجر السيارة. هم وقفوا، يروحون بالسيارة. وين يروحون؟ الا طايحين. وراهم وراهم. هم وقع صاحبهم، شوف هم راح يرجعون، هم راح يرجعون. ما يرجعوا له. هم وقفوا. راح ابقى يم صاحبهم هيك. لا وقفوا فوق. اي هم عافوه. لا لا تكتله لا تكتله لا تكتله والله. يلا اوف. راح يتفنش. هسه شوفهم هسه. انتبه للجبل والله، انتبه للجبل. هو مو اكيد بالجبل. طق طق طقه طق طقه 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 خلوني. بشلهم شو تقول؟ بشلهم يا ولد. ويش ويش هي ويش موتة خربانة، موتة. ويش. هي قوة. شوف، ما اقول لك يا هو وراي لو قبالي لو شنو؟ shit man. نزلت. ان شاء الله اكو صعدة منه، يا رب يصعد منه. ما يصعد وما عندي cover. I'm dead. هاي والله الا فنشه الا فنشه الا فنشه. حب سلاحك يا جاي. وينه؟ ذاك واحد بقى. كرامي وراي. والله وراي. هاي شنو هاي؟ اجى squad عود يعني. هاي شيله. كراج هاي شوف. هاي عايش لك ايه. جيد. حب دمك حب دمك. اسمع تشرمي ورايا. هم هذول من جو بالسيارة يرمون. يمكن بقى واحد من ذيك الجهة. منبطحي. شفت واحد. يا ما اقول لك بقى واحد. رماني يمي ولد. وراي. هو واحد. يا الورع. اقعد. طابق ما ارحم. ولد. squad ورا squad. خلص الطلق عنده اوم. والله يسلم هذا. هي جت عدله. اي والله. خوش cover عندك من الساعه، خوش cover ترى من الساعه عندك. اي جوا. ومسيطر عليهم انت. لعبت لعب بيهم بس احتاج طلق هسه. وين الجثث يعني؟ 1000 جثه هنا. 14 شنو قليله؟ انا محط الرقم القياسي عمري 40 kill. لا والله. اي والله. بس تكتب دي في Gaming على اليوتيوب عندي 120,000 مشترك وشوف الداس. لا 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 هذا بالكاتب وينه؟ وينه؟ وراي. ماني. من شفته شفتك سيم. اقتله لو ما قتله شو تقول؟ خليه هذا واحد. هذا واحد مات. شوف صاحبه ايش راح يسوي؟ سحب علي يا صاحبه. ايه انبطح. اقتله لو ما قتله. لعيونك. فنش. فنش الثاني فنش. ايه ما انا لا خلص طلق. لك عبي. لا يا زمن عاش هذا. اصعد والله شويه مسافه. ابشنهم. هي موته موته. انا احب البش. عبي سلاحك عبي سلاحك الثاني. معبي. هسه انت راح تسيطر عليهم هنا. والله ما ادري اذا مبطحين سحالي. I'm dead. لا مو سحالي اقتلهم. نعم هنا. اسحب لهم شو يسوي لهم؟ سوي لهم. ايه هنا دير بالك دير بالك. حياته. كملتوا؟ وين صاحبكم؟ وين صاحبهم الرابع؟ ما طول ما تفنشوه بها غدرة. شغل واطفر. مو قلت لك؟ اطفر. سوى زين ضرب. ذاك يا ورا. وين ورا؟ ما اشوفه. ايه هنا. منبطح. okay. شوف. بلوم. هذاك يا شوفه. اها. ولد. اقعد. ولد. ما نسوي miss، ما نسوي miss. راح يطقوني ب report هسه، يعني متأكد. هاي شنو؟ okay، تليفون شكل. هاي كل game ما اخلصه يجيني report ات هواي، شركة تدز لي message report ات. يابا والله التليفون ايش دا اسوي يا اخي؟ دا انشر على اليوتيوب، اقرا رابط قناة تشوفوه، يقول لي okay احنا مصدقيك، بس تجيك report ات كلش هواي. يعني شو اسوي لكم؟ والله مو هكر، شو اسوي لكم؟ اخذ البيت، اخذ البيت كفر، اخذ البيت، اخذ البيت. ملوت تركض. لا، اخذ البيت، ايه اخذ البيت، وهذا انه ملقط على راحتك بالهم. اها، شوفه سد الباب ويلا اقعد لهم قاعده، بس دير لك بالك بعد خوفك تليفون. واحد فوق. هو هنا الرمي. لا، بلوم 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 بلوم. شفتك سمير. واحد. شلون ما نزل؟ مو براسه بربك. ابعد. هسه نزل بعد. خريط. بعد. لا لا حق. هذاك واحد بخرج ال zone، راح اطقه. اقعد الله. هسه بعد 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 بعد. وين راح؟ اختفى. تاخرت عادي، يلا عادي. ذولا وينهم هذول دايما؟ اها، خارج ال zone، خارج ال zone، خارج ال zone هذول ايه. شفتك سمير. يما. صاحبك جاء، صاحبك جاء، صاحبك. قاعد بعد وين لحق قاعد يا صاحبه؟ شلون صاحبي يمه؟ فر اي لهنا، فر آل هذا ايه المقابلك. راح صعد، شوف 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 شلون يصعد، شوف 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 راح يصعد له. لا، سوى له revive جواد. اي دا اقول لك صاحبي يمه. يلا عادي، ايش راح يسوي يعني؟ ايش يريد يسوي مثلا؟ هلو، اقعد انت شوي ارتاح، خلي اسوي لك revive. انت اقدر اطخك؟ لا والله. اوف، صف راسه. تبغى تفنشه ولا شنو؟ لا، بعتهم بعتهم، ما تفنشوا. لا تضرب عليهم. ختل. هذاك يطلع لك منك. لا ايه ما تجي بيه. هذا واحد طلع انبطح هنا ابن البكه. يلا جاك ال zone، جاك ال zone. هذه. يلا بالاوم بالاوم. حول الاوم. ما تصغر؟ لا ابرته شوية مسافة عنه. يمكن نزلوا ذولا، يمكن نزلوا. اي هنا. ذاكو. ما لحق له. هذا واحد. وي اقعد. وقع يا عايش ايدك. واحد فوق، واحد فوق، واحد فوق، واحد فوق. فنش هذاك. فنشه بالأم، فنشه بالأم، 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 بالأم. فنش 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 هذاك. لا هذا بال zone، بال zone. ايه هنا. اي شفته. شافك ديباك قاعد يباوع لك. عارف. ورا الباب، ورا الباب صار. اوف براسه شلون ما نزل؟ هذا املو زربه. يلا نقول خذ 3. انتبه للشارع والله عيفه هذا هسه. قفا شنو؟ انتبه للجو هذا مو جاء عالجه يمكن. لا مات 21. 7. طلقة واحدة ينزل خرب روح اهله. شرد. انت الاخ ما تشرد، ما تشرد. شرد خرب كفر. push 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 push، انتهت انتهت. ترى هم من وراهم، من وراهم، من ورا افتر، من ورا. انا متاكد ان انا اكو عالم وراي. هاي شنو ال zone؟ شو وقت يجي هنا؟ والله متاكد راح اموت من هنا انا. هذاك واحد. لا واحد عايش صدقني، رجع لي البيت. هذاك هو، شفته والله، شفته. ها وداعتك شوفه ما يتدمج، خرب روح اهله. ها شفته؟ هذاك هو. بلوم ايه. قعد. هو عيفه انتهت قضيته. اي مات. هذول بقوا اثنين، بقوا واحد منهم. اوف بقى واحد. GG. بس وين راح نلقى هذا السحلي؟ اوقف اطق لي ابره. ال zone، هو ال zone اللي هو يطلع. ايه خليني ارجع. هو ال zone لك، شوف هو يجي. هو يجي بهاي هنا بهاي الهوسه. GG guys، قلت لك اخذ ال game. قلت لك اخذ ال game.